الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال الله تبارك وتعالى: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال الله تبارك وتعالى: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. يا أيها المسلمون، الله تبارك وتعالى أخبرنا طريق الجنة وطريق الفوز وطريق النجاح وطريق الراحة، فهو طريق الإسلام، كما قال الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. يا أيها الإخوة، اليوم أقوم أمام حضراتكم أن أخطب خطبة وجيزة حول القيامة وعلاماتها وآياتها، كما سأل سائل عن النبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني عن الساعة. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. ثم سأل سائل: فأخبرني عن أماراتها. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أن تلد الأمة ربتها، أن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان. يا أيها الإخوة، لو نحن ننظر حولنا ظهرت هذه الآيات، وكيف هو اليوم وما هو اليوم، كما قال الله تبارك وتعالى: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. وكيف هو اليوم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. وكيف هو اليوم إذا وقعت الواقعة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. كيف هو اليوم؟ يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وكيف هو اليوم؟ القارعة. ما القارعة وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وذلك اليوم الله تبارك وتعالى يقيم ميزانا للحسنات والسيئات، لو ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. كيف هي الجنة؟ قطوفها دانية، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وكيف هي الجنة؟ مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. وكيف هي الجنة؟ فيهما عينان تجريان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. وكيف هي الجنة؟ كأنهن الياقوت والمرجان. وكيف هي الجنة؟ حور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. ما هذا؟
هذا نزلا من غفور رحيم. وما هذا جزاء بما كانوا يعملون. وما هذا فوز كبير. وما هذا فوز عظيم. لو خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. وكيف هي جهنم؟ نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. وكيف هي جهنم؟ سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ما هذه جهنم التي كنتم توعدون. ويا أيها الإخوة، هو الذي يقضي حياته لله عز وجل، وبمشية الله عز وجل يصل إلى الجنة. هو الذي لا يقضي حياته لله عز وجل، وبمشية الله عز وجل يصل إلى جهنم. ونسأل الله تعالى أن يجمعنا في جنة الفردوس الأعلى كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.